السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة جافا سكريبت. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش زدنا كتاب جديد وزدناه في اللوكال ستوريج. في هذا الجزء هذا غادي نشوفو كيفاش نزيد. خصني نخوي الفورم ديالي، وإلا كانت عندي الفورم فيد فخصنا واحد الميساج ديالو يتافيشا. اول حاجة غادي نزيدو بعدا واحد الفونكسيون اللي غادي نسميوها كلير فيلدز. هاد كلير فيلدز هادي شنو غدير؟ الدور ديالها هو انها تخوي لنا هاد الاخر، هاد لي شون ديالنا. فغادي نقول هنايا غادي نحيد هاد التايتل، هنا غادي نحيدو هادي وغنحيدو هادي، وهنا فاليو فالور غادي نعطيوها كتساوي لنا الفيد. نفس الشي غادي يكون هنايا في التايتل، في الاوتور وفي الاي اس بي ان. فدابا الى جينا وزدنا شي كتاب اخر، this is my second book author عماد، وهنايا غنديرو شي اي اس بي ان. الى درنا فاليدي نسيت حقا ما عيطتش الفونكسيون، خصنا نعيط لا اون فوا نكري البوك. فنقول book بوان كلير فيلدز، فهو هداك الجوج راه غادي يكون تزاد. معرفتش واش تزاد ولا ما تزادش. شوف هنايا، فهنايا شنو هذا ديسيز وقيلا ما تزادش. نعاود نشوف، معرفتش واش تزاد ولا ما تزادش. المهم غادي نعاودو نزيدو this is my second book ديرو عماد. هنايا نعطيو هذا، فإلا درنا فاليدي دابا فما تزادش حاجة، ماشي هي هاديك. local storage point get is not a function main js في اللاين 20 في لاليني اللي هي 20 point get item. فانا راني غلطت مشتهاش، حيت هنايا كنريكوبيريو دابا في الاول دازت، حيت هاد الشرط هو اللي تاكزيكوتا، حيت كانت الارراي فيد فروتورنا لنا البوكس فيكد، ولكن هاد المرة الثانية فهاد لابارتي هي اللي تاكزيكوتات، فهو لقى بان كاين البوكس يعني ما كيساويوش النال. ماي سيكند بوك قلنا عماد، غنعطيو الاي اس بي. الا درنا فاليدي فدابا كيف كتشوف لا الشون تخواو. الا مشينا لابليكيشن فغادي نلقاو بانه تزاد هنايا البوكس رقم جوج. دابا حاجه اخرى عاوتاني هي الا كانوا عندنا لي شون ديالنا فيد، فغادي نزيدو واحد الفونكسيون، واحد الميثود وحده اخرى نسميوها errors، ولا نسميوها validation errors، زيرو د فاليداسيون. فهنايا غادي اول حاجه شنو غادي نديرو هي غادي نكرييو واحد ديف. فراه سبق وشفنا هادشي. غنقول documents.create elements اللي غادي يكون عباره على ديف، وهاد الديف هادي بوان كلاس list.add غنأجوتيو لها واحد الكلاس اللي هي alert. فهادي كلاس ديال bootstrap alert danger. من بعد سيدي غادي هاد الديف هادي غادي نديرو لها الاباند تشايلد، غادي نزيدو لها واحد التكست، يعني التكست اللي غادي يكون فيها هاد التكست. فما عرفتش واش سبقو شفنا هاد الفونكسيون ولا ما شفناهاش ديال create text. المهم هاد الفونكسيون create text node هاد create text node كتزيد التكست اللي يكون في الديف. مثلا حنا هنا كريينا الديف عطيناها الاليرت، يعني الكلاس اللي غتكون فيها، والتكست اللي غادي يكون في هاد الديف هادي هو كنزيدوه بهاد documents.create text node. السميه والتكست اللي غيكون هو veuillez نفس الشي اللي كنا دايرين ليه remplir tous les champs. ودابا ملي زدنا هادي شنو بقالنا؟ بقالنا غير نريكوبيريو الميساج
اللي سبق وزدناه الديف اللي زدناها بالميساج اللي هي كويري سيليكتور غنريكيبيريوها بالميساج. فاش نريكيبيريوها غادي نديرو ميساج بوان اباند تشايلد وغادي نعطيوه الديف. فالميساج هو هذا اللي زدناه هنايا، هذا الميساج هذا اللي الديف اللي عطيناها الايدي ميساج هي اللي كنزيدو فيها هاد الديف هادي اللي كرينا هنا. فدابا شنو بقى لنا هنايا؟ بقى لنا هنا اون فوا فهادي غادي نديروها ستاتيك حيت في الاخر مازال غنكونو ما كريناش لوبجي من لاكلاس. ماشي هنا راه كرينا لوبجي من لاكلاس. فهنايا حتى هاد بوك بوان اد بوك ممكن تحيدها كاع ما تخليهاش ستاتيك حيت ديجا حنا مكريين لوبجي من لاكلاس فلا داعي باش نخليوها اد بوك هنا فقط حيت هنا ما مكرييناش لوبجي من لاكلاس. غادي نديرو قلنا validation errors. فدابا غادي نتيستيو ونشوفو فإلا جينا درنا فاليدي ما عطاني والو. شوفو الكونسول شنو فيها file to execute add on DOM token list space character which are not valid in tokens كدا شي كاين space. غادي نعاود نرجع لهنا فين كاين هاديك المشكل كاين هنايا. غادي نديرو alert غادي نزيدو لهنا نزيدو حيت كاين داك space فعطانا error. دابا غادي نزيدو كل كلاس بوحديتها add عاد نزيدو الكلاس الثانية. فغادي نديرو actualiser إلا درنا valider فانت veuillez remplir tous les champs. نقدرو نزيدو واحد الكلاس اخرى div add لا كلاس ليست وعاد غنزيدو فيها واحد الكلاس نعطيوها مثلا مارجين نعطيوها 2 باش يكون واحد ما تبقاش لاصقه هنايا كيف كتشوف تما. فهكذا احسن في رومبلير تو لي شون. دابا الميساج خصني يبقى غير واحد الوقيته ويتحيد يعني ما يبقاش مافيشي عندي هنايا. فغادي نخدمو بواحد الفونكسيون اللي ما عرفتش واش سبق هضرنا عليها اللي هي set time out. هاد set time out اللي هي فونكسيون ديال جافا سكريبت كتاخد واحد الفانكشن ولا كول باك فانكشن. هاد الكول باك فانكشن كتعطيها الوقت اللي غادي تبقى فيه مثلا هنا 3000 ملي سكوند اللي هي يعني اللي هي 3 ديال الثواني. فاحنا غادي نحددو ان هذا الميساج هذا فقط يبقى 3 ثواني ويتحيد. فغادي نجيو لهنا غادي نقولو document.querySelector اللي هو هذا الميساج وغادي نديرو لو ريموف. فراه سبق وهضرنا على هاد الميثود اللي هي ريموف. فدابا الا جينا درنا فاليدي غيبقى الميساج 3 ديال الثواني ويتحيد كيف شفتي دابا. فغادي نوقف هنايا وغنطلقوا في الجزء القادم فين غادي نشوفوا كيفاش نبداو في لافيشاج ديال لي بوست ديال الكتوبه ديالنا.